شوفوا البنات، اليوم جبت لكم تجربتي مع هاد مضادات السعال، مضادات الحساسية، التهاب الجيوب الأنفية، الزكام والربو. هادو 2019 يعني آخر حاجات اللي استعملتهم. أول حاجة حنقول لكم عليها هي هذا باش تكونوا على بالكم يدير 49,500 يعني قريب 50,000. هذا فريمون هايل. هذا استعملته، هذوما فيتو فارم، لابوراتوار فيتو فارم. هذا جديد، هذا خدموه جديد 2019 بداو يخدموه. هذه اول مره نستعملوه، رقيب تخلص لابوات. واش نقول لكم يعني غير يبدا نيفيسيل ولا يولي خضر، حاشاكم لا مورف تاعهم تولي خضره ايتو، ويبداو هذيك السعله هذيك تحبط لهم، السعله هذيك اوميد. Il est très efficace. هذا en plus de ça فيه نكهة الفراولة، يعني شربوه لكم. حاجات اللي فيه عجبتني، ما يرقدش، ومليح اللي عندهم الحساسية، يعاونهم بزاف. اللي عندهم الحساسية يبداو من يفوميسين، ما تحبط لهم تولي لهم اون رينوفارانجيت، وبيان تولي لهم سعلة، تولي بالبرونشيت هذيك، تولي عندهم حاشاكم النخمه لازم يبزقوا هذيك لو كراشا هذاك. هذه تري افيكاس. شوفوا واش عجبني فيه تاني، دوك نقولكم تشربوه ما كاع عندكم نخمه ولا تخرج لكم. دوك نعطيكم الفرق بينه وبين هدايا قلت لكم واش يدير، يهدئ، مهدئ فوالا. وفيه العسل تانيت، يعني اللي يكون عنده السعله هذيك تاع الليل، كثرت عليه السعله تاع الليل، هايل تحبس له هذيك السعله. هذا على بالكم سيتهم، وانا دابيتود كاع ما يخرجوش، ما سي با فريمون افيكاس. مي هاد المره شتو خد البرودوي تاع اللي يخدموا في الجزائر، ما مش كاع بهم، مي هذا فريمون ننصحكم به، هايل. يعني اللي عنده لاليرجي، اللي عنده السعله تاع الليل يسعل بزاف، واللي عنده بداني فويسيل وبعد يولي خضر وبعد تحبط له، ومن بعد يقول لك شويه كراجمي الصباح، هذا تري افيكاس افيك دوزور حسب لو بوا. واش نقول لكم بينه وبين هذايا مصنوع من اللبلاب. وثاني هذا فيه البنه، هذا فيه ذوق الكرز هذايا. واش نقول لكم هذا واش يدير، هذا غير تشربوا يساعدك باش تسعل. دونك هدايا ماشي تمدوه مور ما باغ وليدك ولا بنتك يشرب الماء بيبغون، ولا مور ما ياكل مليح، يعني بعد الاكل واحد نص ساعه هكذا باش تمديهوله، على خاطرش هذا واش يدير، غير يشربوا يساعدوا باش يخرج هذاك النخمه اللي موجوده، اللي الرطوبه هذيك اللي في لي بومون، يخرجها كامل، هذاك لو كراشا هذاك كامل يخرجوا. دونك كاين انسان يدخلو تقول لك لا تولو زاد عليه الحل، ماشي زاد عليه الحل، هذا تنشرب الصباح ماشي في الليل، وما يشرب جوست ابخي الماكله. هذا علاش هدايا علاش عجبني تاني هذا. شوفوا كيما هذا ولا هذا كامل في الناتوريل فوالا. هدايا لابوغاتوار، شوفوا إدرا هيلث كير، خدمت انا في الجزائر واستيراد بلاك. هنايا سي يعني المستورد، يقولوا مستورد، ولكن التعبئه تاعو في الجزائر، هذا طبيعي. هذا علاش عجبني هاد لا مارك بالذات، باسكو هذا ما يخسرش. كنت نشري العام فات ماركه واحده اخرى مخدومه باللبلاب، هدايا مي تخسر، تشربي منه 22 جور يخسر لك. الوغ هذا نو، هذا تشربي وما يفسدلكش. هذا الفرق بينه وبين هذا فوالا. هذا الا فريمون كان عنده بزاف لو كراج، شتو الصباح ياكلوا ولا يشربوا قهوتهم اون دومي عطي لهم الدواء هذايا باش يخرجوا هذيك السعله. هذا واش نقول لكم، هذا روعه، هذا الكبار والصغار. هذا غالي شويه، هذا قريب 100,000 جو بونس. رميت القرعه الاخرى لابوات ديالو، كنت حندير لكم بها الفيديو. هذا شوفوا، هذا واش نقول لكم، هذا هايل السعله، وهايل حاجه واحده اخرى اللي شفتو فريمون افيكاس، اللي عندهم يمرضوا بزاف بالكراجم لي زاميدال، هايل هايل هايل. فيه البروبوليس، فيه الجولي رويال، وفيه العسل تانيت.
هدايا تاني واش فيه، هدايا عجبني تاني بور لو روم كيما هدايا. فوالا هذا يستعمل السعله ولو روم. وهدايا تاني الوغ كو هذا كنا نهضروا عليه غير السعله اونيكمون السعله. هادو هما لي دو هايلين بالبزاف. اللي عنده لي موان يشري هذا اون بروميير. اللي عنده الكراجم يجوهم بزاف فغنجي تكون 15 يوم هذا جابو الكونساي. وهذا لافونتاج تاعو سي كوا سي با فريمون ان ميديكامون. هذه سي اون بريفونسيون وتقدري تشربي كوم ميديكامون يعني كي تشربي ما كيش مريضه ما تمرضيش. وهذا فيه ان سبراي تانية السبراي تاعو تاني افيكاس للكراجم. مي هذا هاد المره استعملته بزاف شباب. شوفوا التهاب الحنجره التهاب الجيوب الانفيه عفوا القصبات الهوائيه خاطرنيش العربيه سمحوا لي زكام الربو. هذا قلت لكم كيفاش الفايده ديالو. هذا ما تكونش مريض سي اون بريفونسيون يعني خصوصا اللي يجيهم الكراجم بزاف اللي يجيهم الفارنجيت بزاف. فوالا هذا اش عجبني وهذا استعملته والنتيجه روعه نضمن فيه. هذا واش نقول لكم هذا الا لقيتوه غير شروه. الا كش واحد يروح ليترونجي هذايا انا جبت ستوك ما نكذبش عليكم غير يدخل الخريف نبدا نخدم به. هذا ايمونو فلور كاين في الجزائر ايمونو بصح انا هذا جبته من اسبانيا ما نكذبش عليكم. اللي يقدر هكذا يجيب ستوك راهم لي فارماسيان تكموندي الحاجه يجيبها لك. الوغ انا ما نكذبش عليكم انا اللي يوصيني يقول لي واش نجيب لك من ليترونجي ما نخبيش عليكم نجيب لي ميديكامون لي زونتيبيوتيك هاد صوالح باسكو هادو ما عندهم افيكاس وهما عندهم يعسوا بزاف الشركات هذه تخدم المواد الادويه الصيدلانيه. وهدايا طبيعي. هذا ايمينو واش يدير هذه سيتي بريفونسيون باش ما يمرضوش ني كراجم ني فارنجيت ني رينو فارنجيت ني برونشيت هذاك لو ني بوشي وهذوك المهم يحميهم باش ما يمرضوش كاريمون. هذا اللي لقيتوه غير شرو منه. وهذا علاش وريته لكم تاني خاطرش كاين في الجزائر. مي انا هدايا كي شريته من ليترونجي الي بوكو بلوز افيكاس. ملي عنده ولادو يمرضوا بزاف بالجهاز التنفسي ومن يفهم السيستم ريسبيراتوار كامل غير بداو تعطوا لهم كل يوم صباح مغرفه قهوه قبل ما غير يكملوا ماكلتهم يشربوا مغرفه قهوه. فوالا هادو هما الادويه اللي راني نستعملهم. وش نقول لكم هادوما تري افيكاس سي بور سا حبيت ندير عليهم اون فيديو باش نبارطاجيهم معكم وتسيوهم وباش كيما قلتو سي بوكو بلوس بور لا بريفونسيون كو بور لا غيريزون. ان شاء الله تكون لا فيديو عجبتكم وتنساوش تبارطاجيوها وتشتركوا في القناه وتدعموني وتشجعوني ويا ربي وفقني يا ربي. واش نقول لكم الحاجه اللي نشوفها مهمه ليا نبارطاجيها معكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.